Reda Staweli présente. يسرح بكري اليوم. راح ي remplacer صاحبه parce que مريض. هذه هي عائلتي، هذا أنا، هذه مرتي مرتي مرتي، لو كان تحل راسها تلقى قفة و marché. العمري وقت ال marché. لياس يا لياس، واش خلاص الكشوف؟ مشكلته أنه ما يقدرش يربط الحرف مع الحرف. هاني اسبانيولي، هاني اسبانيولي، هو يقول باللي راني نخدم نبيع ونشري ونروح لاسبانيا، الله اعلم وين راه يروح. حلومه حلومه ما تخرجش من الفيسبوك، من ال micro لل portable، ال portable يمشي معاها في الفطور وفي العشاء. هذا مرض، هذا هو المازوزي تاع العيلة، يوم ما يسكتش ابدا، ما يسكتش. هذا العيلة هبلتني وشيبتني، وانا لقيت لها ضربتها مع الدكتور سعيد زاسكو كبير. وهذا كاع واش داروا فيا اليوم راهم كامل تحت سيطرتي انا. نقدر نقول لكم اليوم جات دالتي. واش كاين عمري؟ واش كاين؟ ناكلو ما ناكلوش؟ ندير لك هاك هاك هاك، ومن بعد درت لك هاك هاك، دي باركه كي الجمل هذه ما تفهميش، نضل نقري فيك انا. بصح علاه جايب القدرة هنا؟ يا عبد الرحمن، لا باش ناكلو ما ناكلوش. والدراري؟ نستنى الاولاد، والولاد على بالهم بيك، خلي الولاد هم هاك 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 في ال portable يديروا في الواحد. تسمى ناكلو بلا بيهم؟ ناكلو بلا بيهم اليوم انا. لا لا وشي؟ ساكني خيطه. صار كي كنا ثم وحطينا الطنجره ورايحين جايين ماهمش مقيمين، ما عطينا حتى قيمة. درك انا اليوم décidé ت ناكلو حنا وحدنا ونشوف الراي تاعهم وين راح يوصل. يا خو ورا بابا، بابا بابا ورا. ايه ورا يما دايرة la grève، وقيلا ما كاش الماكلة. انا نشوف وين راهم. هادي فيها دينا. هذا هو اللي رانا الاثنين. سبحان الله، انا شفتك كي دخلتي بالطنجره وعطيتيها وتقربعت، وانا خرجت بها ودرت لك هكا، ما شافوناش. واحد ما توله بينا، ها تعشينا قريبا انا كملنا. واش بابا داير شقاوي كلو ولا؟ واش حنا ما ناكلوش؟ واش الشيخ نسيت ما انت؟ مانيش ويكلو. واش فيها باباكم كي يتعشاو ما كاش les supporteurs، وزيد هاي معايا امك. واللي عينو يتعشى كي حطيت القدرة من قبيل، واحد ما شاف معايا، واحد ما قيمنا، واحد ما هضر معانا، عاود خرجتها كيف كيف، ما انا خلاص طفرت. يما كش ما خليتونا؟ ما بقى والو. ما لا يسلكها غير عمي عزوز القرقوتي. انا نقول لكم buona noche. فاهمه؟ bien sûr روح رضواني من هنايا. اسمع، ما حيراتكش امورهم هادو؟ انا قلت لك والله ماني فاهمهم. باش زعما يصرى هذا المشكل الكل في هذاك الواحد تاع ال portable وينساونا ويوليو ما يشوفوناش، انا ما نكذبش عليك بديت نخاف، والله غير بديت نخاف. ثاني انه قال لي واسمو ربح، قال لي لامورات هي ماشي سهلة، هو يقدر يكون في كش ما يخبر لك هكذا والطفل الصغير كش ما والله ما كيما نقول لك انا نعرف هذه الامور انت مازلتي ما تعرفيش. واش نديرو دوك؟ واش نديرو؟ نديرو هذه خدمتك خدمتي انا، واش ندير انايا؟ انا لا ياس وحده برك. هاو قال لي راك نهار 28 وانا ما فهمتهاش، هذا ما عندي. انت ولا ماك؟ ايه. هما ثم نحطوا عينينا على الواحد. زعما نشوفوا. هي من ثم هما لا. ايه لازم نسوستها الطفلة هذيك مخوفتني. هاي. انا نقصر مع صحاباتي فيسبوك. بصح فهميني برك. البطة هذيك كاع واش راكي ديري بها؟ connecté بيهم. فهميني فهميني كيفاش تقعدي لاصقه وتشوفي. كتر خيرك شيخ. لا لا ماشي برك. روح وكل. لا. مازال الحال. واش كاين غير؟ انا اللي حبيت نهضر لك، زعما هذاك الحس اللي كنا نديرو انا وامك تما في الصالون هكذاك في الطابله والمرميطه، هذاك كامل ما حسيتولوش. انا هنا خدمت لي واش يعني زعما السر اللي كاين والسحر اللي كاين اللي خلاك ما تشوفناش وما تشوفش الماكلة. لا ماشي ما نشوفكمش، يعني الانترنت هذه هي. تكتبي هكا وتبعثيه ويوصل عندهم. يوصل تمتم وهما يرجعوا لك. يرجعوا لي تمتم. وبصح كيفاش تهضري هكا تسمى هكا كي التليفون خلصوه. خير من التليفون. اي والله. هنايا تقدري تشوفيهم ويشوفوك، ديري الكاميرا، شي هذوك فاميلتك هذوك تاع سوق هراس. تقدري تشوفيهم ويشوفوك. زعما واش فيها من فايده؟ هاني درت انا زعما واش. شوف مليحة كي تفتح compte فيسبوك. compte فيها compte. ماشي compte تاع دراهم، ماشي انت راح ديرك الدراهم. ها يا ودي compte فيسبوك profil. ها يا هضر لي تهضر لي الهضرة كيما خوك لياس. ونشوفوا واش يديروا. تشوفيهم كاع واش يديروا. ونشوفوا البلاصة كيما هما هكذا في الصالون، نشوفوا انا في الصالون كيفاش قاعدين. شغلهم قدامك ماما. قول لي انا يا هذا اللي راه حاكمك هكذا واش فيه حاجة؟ فيه تقصر مع صحابك، فيه خير ما تخرج برا تقصر معاهم يحكمك البرد ولا في الشتاء ولا. ايه مليح. تما تقصر معاهم في الدار يشوفوك وتشوفهم، ت communiquer معاهم. مليح يتقصروا هنا هكذاك، ما c'est pas la peine نحلوا القهوة والبيزيريا والقرقوطي ولا اسمع انا عبد القادر c'est pas la peine نخرج ليه برا. تقدر تقصر معاه في سكايب نلقاه هنا. على بيها جارتنا يمينة قداش مرة ندخل عليها نلقاها تقرعاج، واش راكي ديري؟ تقولي راني نهضر مع فلان ونهضر مع فلتانه ونهضر هكذا. تقرعج هنا وزيد تقرعج لهيه. يسمى مليحة يعني هكذاك على حساب التحكي. مليحة. خاطرك انا سير بعد جارنا هذاك خوفني قال لي هو يقدر فيه امورات سعين باش. ويا شيخ انا كيما راك تشوف راني نقصر مع صاحبي، خير ما خرج نتلاقى به برا البارد ولا مليك قصر معاه في الدار. زعما يعني ماشي صح. وكي نحب انا يعني هكا كيما انت هكا. يعني انا ثاني نقدر ندير كيما انت. تقدر، خسارة عليك. ندير انا باش فاتني انا. ما فاتوكش. خلاص ندير. حبيتي تحلي فيسبوك؟ ايوا علاش لا؟ واش خصني انا؟ يمينة دير وانا ما نديرش؟ يا بس انا ثاني. اصبر يا شيخ، اصبر نفتح لك compte. شي هذا؟ nom demandاوني le nom، نكتب العمري. يا لا اكتبني امك. دير لك كيما تاعي. لا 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 parce que يشوفك بابا. ديري لا ما ديريليش، لا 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 ما ديرش تصويرتي. و surnom تيني تهضر لي هكا. اصبر ندير لك جيمس العمري. دير برك، المهم يا اخي انا نكون هنا ونهضر مع الرباعه. جيمس يا دير جيمس يا شيخ وتزيد تخطف. جيم ايه روح. ما نديرلكش تصويرتك. بس واش ديري؟ دوك نوريك تصاور تاع بنات هكا وشوفي انتيا وندير لك تصويرتهم. بنات ايه نوري لك واحد عندك بالك ديري لي. لا لا صح هادي. شوفي هادي. لا لا هذه تشبه لي شوية. ماشي شابه. ايه اي والله هكذا. انا ما عنديش تصوير انايا. لا بدي اصبر justement لازم نصورك وديرها photo profil. ما تصورنيش بالشاشة. اصبر هات شوف. هاي اصبر ليك باش تخرج شباب الشيخ. هاي الهضرة. لا اصبر خلي بالك هكذا روح. اصبر شيخ. ليك يا شيخ ليك. شوفي يا شوف. واش ندير لك اسم؟ ندير لك جينيفر. اي جينيفر وشعرها اصفر عينها زرقاء شابه. دوك انا نبه لي على عبد القادر قول له اني هنا. يا اصبر دوك ناجوتيوه. انا ولينا كامل ذر. هاي ولا سوق در نقصروا. انا مقصرين. انا ثاني دوك نولي انا ما نتعشاش. حطها هذه شوفي كلش. يا ماما هذا ماشي بابا. جيمس العمري على الفيسبوك ولا غير هو؟ بصح هي العمري هي اللي بعتك تهضر مع وليدك وتعقلو. ساعة انت اللي ضربت هبلة. معليش ماما عباك نقدروا نكتبوا له message. بصح يشوفنا. لا ما بالوش بلي نتيا. اي صح ما كيش دايرة اسمك وماشي تصويرتك. دايرة هذيك جونيفير صح. واش تكتبي له؟ يحشم شوية انا هم نخدم تصوني عليا. وصلك message. ماشي انت اللي صونيت منا. اه بعثولك salut. شكون هن؟ هادي يا جينيفر. ها؟ جينيفر بعث لك salut، اصبر ندخلو profil تاعها. ها؟ جينيفر من الدنمارك، طبيبه شيخ. ها الله يبارك. ها شفت كل شيء بالمكتوب، طبيبه. واش هاي تقول؟ Salut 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 خلاص نجاوبها يا اخي. من يا اخي من شوف. منا شيخ منا. اسكت خلاص. منا. اهلا، واش راكي؟ بخير والله يا انا العمري. او يكتبوا تقريبا. ياه ورجع تسمى هذا محطوط على الحافة، غير السنة باك salut رجع تمتم. خاصنا نشوف واش قال. Salut انا العمري متزاير، عندي مرتي. متزوج بصح واش متزوج؟ مدي لفعه نهار طول وهي تبعث فيا لل marché. اسكت احكي لها في حكايتك. انت لا ما تسكتش. هاك ذهبت لي لامورات. وين كنت؟ مرتي اسمها الباهيه، وعندي وليدي الكبير لياس ما يفهمش كيعود يهدر ما يصاوبش خلاص. هو ذاك النهار ما عرفوش قال لامو 28 والله من ثم وهي باقية هكذا. حتى لياس حكات انا لياس. عندي وليدي لياس يخدم في ال parking، وعندي تاني وليدي هاني. ما عرفوش يفكر هذاك الطفل، او يروح يقول راني نروح لاسبانيا ويبيع ويشري، ما عرفوش يبيع ما عرفوش يشري، وربي يستر. والطفله حلومه داك القط والفار هي وخوها ميراد. ميراد هو اللي حل هذه الحية هذه اللي راني نهضر بك معاها. هذاك من بعد حكايته معايا المصفار. بنتي حلومه هي تاني عندها فيسبوك. زيدي كملي كش مكتب على الجيران وعلى الفاميليا. لا كون كمل حياته كاملة حطها. صح يا العمري، كتبي له يسود لك السعده العمري او وجه الميزيريه يلي حطيتنا في الفيسبوك ولا شكون سمعت بينا. ماما ما على بالوش بلي انتيا. واش نقول لك، مانيش في الربح ومانيش مليح، وكي عدتي طبيبه ماذا بيا هاني حكيت لك القصة وتشوفي ترى الحوال. بالك لعل الله وان امكن ذلك الواحد يبرأ ويولي لاباس. هيا منين نضرب يروح منين؟ ها عبد ها عبز منا. تسمى هو يقعد يشوف هذيك اللي شعرها اصفر، يشوف هذيك البلوندا. اي والله ما لا نقول لك واش ديري له. كتبي له انا جونيفر و j'ai 28 هكذا، وكيما شفتني شابه ونسكن في الدنمارك، ولا حبيتي تجي مرحبا بك وما يخصك والو. الماك لا تقضي من ال marché، لا عندنا ال marché هو اللي يجيك للدار، الماكلة طايبه كلش، تعيش حياة الله الله. كتبي له كلش. نعم نكون نعطيك العمري. ها زاد دار طنق طنق طنق. ها شوف واش قالت من هاني حليت. صحيت. شوف عندك واش قالت لك؟ قالت لك مرحبا بك في اي وقت في الدنمارك. هاي الهضرة. اش بغيت شوي لي؟ اش بغيت شوي لي؟ حل message. علاش لا؟ ما صدقش هذه، وش بيك جاتو الكاطو جاه لفمو. ماما نقدروا نعيطوا له على بالك. وشوفنا ونشوفه ونقدر نحضر وشو نفرغ قلبي. نعيطوا له. عيطي له خلي يشوف جينيفر هذه بالقفه. يسوني. هذا هو طول الطنق هذاك. هاي تسوني هاي عبس هنا عبس. وين؟ عبس هنا. هنا عبس هنا نعبس. نوض. بابا جيمس واش راك يا جيمس العزيز؟ يا لطيف. وش بها ولد كحلة؟ كوبالك في وجهك. تسمى هرب مني كوبالي، تسمى ما قدرش نوصلو انا يوم نروح شري نروح العمري راني جاية العمري. بابي والله تيموار عليكم ومشيني نار يا وليدي. واش يا اخو خلاص لي الشامبوان دابا كامل تتحوس على الشامبوان. كلشي ماشي مع الغاشي، كل طريق الغاب الغا جميل يا جميل راشي. اليوم راهي جدتي ما تدوخي ما تتغاشي ما تقولي يا وخدتي ده الراجل اللي بوجيت وخدت انا في مولا بيتي. مشغول مهموم مشغول محبوب مهموم. صحتك.